أهلا وسهلا فيكم بموسم جديد من برنامج حجابي ماتش. بكل حلقة اثنين من ال fashionistas المشهورين على ال social media رح يتنافسوا على تغيير style أحد المشتركات يلي معنا، بس هالمرة ضمن شروط معينة وتحديات ممتعة رح تجهز لنا إياهم لارا طارق. والفوز هاي المرة ما رح يعتمد بس على رأي المشتركة واختيارها، ولكن على إجماع لجنة الحكم يلي بتتكون من مرام الزعبي، زينب دبابنة، وأسماء. وهلأ خلينا نبلش بأول تحدي مع عائشة سميح وناتالي رمحي. كيفك عائشة؟ أهلا، تمام، كيفك أنت؟ تمام الحمد لله، شو الأخبار؟ تمام الحمد لله، أنت شو أخبارك؟ تمام الحمد لله. الصراحة أنا كثير مبسوطة إنه أنت منافستي. وأنا كمان صراحة. لأنك بعيدة عن ال fashion، أنا مستغلة. أنا كثير مبسوطة إنه حطينا مع بعض، أنا هيك شوي الهدوء تبعي أنت بتعوضي. صح؟ أنا الطاقة كثير، فراح أعوض هذا الموضوع ولا يهمك هذا الموضوع. ممتاز. متحمسة الصراحة نبدأ قطعة كثير حلوة للبنات. صراحة ما بعرف مين هي، بس أنا بدي أتعرف عليها وبدي أشوف شو القطع. إن شاء الله، إن شاء الله يعجبوها. في ببالي كثير أشياء لازم ينحطوا اليوم. إن شاء الله أنا وياك نبدع. إن شاء الله. خلينا نشوف، إحنا نتعرف عليها بالأول عشان نشوف style ها، ومن style ها نعرف إيش هي بدها. مرحبا. أهلا، كيف حالكم؟ تمام الحمد لله، أنت كيفك؟ الحمد لله. احكي لنا عنك. أنا اسمي آية، عمري 18 سنة، اجيت على البرنامج عشان أغير style ي من sport. شو الألوان اللي بتحبيها؟ بتحبي الفواتح، الغوامق؟ الغوامق أكثر لون، اللون الأسود، حابة أغير شوي. أنت اجيتي عند الشخص الصح صدقيني. okay، احنا اليوم رح نغير style ات وبدنا نعمل لك اشياء كثير حلوة ونشوف انت شو ال style انسب لك، بس انت لشو بتميلي اكثر؟ يعني نكون عارفين انه انت بدك تطلعي من style ل style، فال style اللي ببالك انه formal. حابة تطلعي من ال comfort zone تبعك، تجربي شيء جديد. yes. يعني كثير. من الى. okay، why not، رح نجرب اليوم ونشوف. ان شاء الله. ان شاء الله. صباح الخير صبايا. صباح النور. جبت لكم تحدي جديد. Hold up. Wait a minute. ما شاء الله عائشة، اللون اللي لابسيته اليوم بجنن، اللون الأبيض واللبس محتشمة وساترة وكثير لبقت لها. full white، بس أبدعتي، يعني مش دائما نفس اللون كل ال items ينلبسوا ويكونوا بهالحلاوة. style ناتالي اليوم كثير رايق وبسيط وحلو و simple. وأنا كمان بوافقك الرأي زينب، كثير حبيت ال outfit وناتالي طالعة زي القمر. أنا حبيت ال style ناتالي اليوم، إنه 3 different colors، 2 different styles بنفس اللبسة، كثير elegant ناتالي، برافو. شوفوا صبايا، في هذا الصندوق في two option، الخيار الأول shoes، الخيار الثاني shirt. okay. صبية رح يطلع لها shoes، صبية رح يطلع لها shirt، وبناء على ال shoes رح تختاروا اللبسة للصبية حسب طلبها، بناء على ال shirt رح تختاروا اللبسة ال outfit كامل. مستعدين؟ yes. بس مش هون التحدي. معكم دقيقتين بس. دقيقتين؟ دقيقتين بس. اعمل لبسة. انا بدي ساعة وانا البس بالبيت، كيف انا اعمل لبسة دقيقتين؟ رح تختاريها بأقل من دقيقتين. okay. مستعدة؟ جاهزة؟ جاهزة. يلا اختاري. غشيشني. مش حغش. اشوف عادي؟ طب نص. يلا. هلا؟ يلا. shirt. shirt. بس خلوني اوريكم، بما انه انت اللي طلع لك ال shoes من كونكورد والقميص من بس، مين بدك اول؟ نبلش بعائشة. نبلش بعائشة. تمام. يلا يا عائشة. بلش دقيقتينك. كثير بس. لا. عائشة اعتمدت ال outfit oversize shirt باللون الابيض مع بنطلون عريض باللون الابيض كمان من بكا، shoes باللون الاصفر و bag باللون ال purple من كونكورد. اللون البيج على بيج كثير هالايام هيك طالع موضة، وكثير حبيته عليكي. أنا كثير حبيت إنه كيف واسع كمان، وإشي كمان طويل، وحتى لون ال bag كثير كثير حلو. بتركك هلا تقيسي لبسة ناتالي وتختاري أي وحدة بتعجبك أكثر، واللي رح تنقيها هي اللي رح تلف لك الشعر. okay. ناتالي اعتمدت ال outfit قميص باللون الأخضر وبنطلون عريض باللون الأبيض من بكا، heels بيج فاتح، و handbag باللون البني من كونكورد. أنا حبيت اللبسة عليكي وكثير متحمسة أعرف رأيك صراحة، لأنه حسيت إشي جديد very nice. احكي لي رأيك. كثير حبيت هاللبسة، حتى ال style تغير، لفة الشعر تغيرت، لبسة طويلة، وكمان القميص طويل، بنطلون عريض، كله حلو، حتى الألوان متناسقة كلها مع بعض. حبيتيها؟ كثير حبيتها. احنا حنغير لون الشال اكيد، يعني انه بدي احط لك شال ثاني بس بنفس اللفة، فيعني كثير متحمسة اذا اخترتيني. فنشوف ان شاء الله. okay. هلا رح اترك لك الخيار، انت تختاري براحتك وتطلعي على اللبسة مثل ما بدك. يعطيكم ألف عافية. الله يعافيك. أبدعتوا. رجعت لكم وأنا حاملة النتائج. okay. مستعدين؟ طبعا. متحمسين؟ لساتنا بالتحدي الأول. okay. أبدعتوا صدقا، الوقت ما كان ضيق بس أبدعتوا. بس توزيع النقاط من الحكام كان لصالح الجاكيت الابيض على البنطلون الابيض. التحدي كان انه تختار لبسه مناسبة لهذا البوت الاصفر. اختيار القطع no، بس صراحة ما حسيت انه اللبسه لابقه كثير على ال body shape تبع البنت، مش كثير حبيتها بصراحة. ال sizes no، فزيتي مع ابيض، متناسقه الالوان حلوة، بس عمرها 18 سنة، بتخيل ممكن تلبس إشي اصغر. اعتقد بدها more than 25. ال colors matching no. حسيت انه اللبسه كبرت عمرها، كالوان ك style كتنسيق perfect، pieces مع بعض كثير matching. 22 23 ممكن، حسيت انه ممكن يطلع معها شيء احلى من هيك. ال style حلو، الالوان متناسقه، نقدر نحكي انه هاي اللبسه لابقتها. ف no. شو رايكم صبايا؟ انا بالنسبة لي توصلت لنتيجة. انا كمان حسيناها obvious. yes yep، حتى انا خلص احنا عارفين شو بدنا. نتائج كان توزيع النقاط لصالح. حبيت هاي كثير اللبسة. okay. واخترت هاي اللبسة لأنه كثير كثير عجبتني وغيرتني، يعني حسيت عن جد غيرت. okay، I'm very proud. بدي احضنك عن جد. خلص كثير كثير حبيتها وشكرا كثير. yes، رح نختار هلا شال ثاني مكان هذا الشال، وكثير رح يعجبك لانه ببالي كثير حلو رح يكون، لاني خلص رسمتها ببالي الفكرة، so حابة اشوفها عليك. اشوف. very nice، مليون بالمية عجبني. بدي تلفي تشوفي نفسك. okay okay يلا يلا رأيك؟ عن جد كثير حلوة. حبيتي؟ كثير كثير. thank you. حتى الالوان. الوان اختلف صح؟ كله صار حلو. هذا مطلوب. عن جد شكرا ناتالي. وين يا قلبي، طالعة بتجنن، كثير كثير مبسوطة انه عجبك. هيك كانت حلقتنا لليوم بتحدي جديد مع ناتالي وعائشة. بنشوف.